السلام عليكم يا حبايبي. انا النهارده هوريكم حاجه غريبه. انا اشتريت فرخه، فتحتها لقيت فيها الحاجات دي، وانا مش فاهمه. هي فرخه كانت كبيره شويه، بس يعني حتى الامعاء بتاعتها ملزقه في بعض، مش زي الامعاء العاديه اللي هي بتبقى مفرطه كده عن بعض. شايفين ملزقه كده ازاي في بعض؟ شايفين؟ ده اللي انا لقيته، وانا مش عارفه ده ايه ده كان عندها ورم ده، ولا كان عندها مرض، ولا ايه؟ انا طبعا رميت الفرخه. انا خفت بجامد بصراحه يا جماعه ان انا ناكلها ولا نعمل بيها حاجه. في ناس قالت ان ده العنقود بتاع البيض، بس الفرخه كانت لسه ما كانتش ولا حاجه. شايفين المنظر عامل ازاي؟ انا مستغربه بصراحه، وانا اول مره في حياتي اشوف حاجه زي كده. يعني انا حتى ده لو البيض بتاع الفرخه انا دوست عليه كده بصباعي، فما فيش. شايفين المنظر؟ المفروض يبقى فيه شكل البيضة كده، بتدوس عليها بتبقى طرية عن كده. سبحان الله.